السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بيان. كوب تاعنا كيما مداري، الحمد لله يا ربي. ربي جاب خيره. هاري حبه بيض، شحال راك تشوفوها. حبه بيض الاولى خوتي، اللي شاف الفيديو يبارك لنا. المهم، غادي نقلع الحبه بيض هذيك، نقلعها ندير تاع بلاستيك. هذه طريقه معروفه صدير باش كاع البيض يفقس في نهار واحد. صدير لا حطيت 4 باش يفقسوا في نهار واحد، ولا حطيت 3 تاني كيف كيف. هذه هي خوتي. بون باش تقلع البيض لا خوتي، ها البيضه تاع بلاستيك وها البيضه الحره. بون بسم الله يا ربي. انسان عمليه صعيبه، انسان يحرز روحه ولا يهرس حبه بيض. بسم الله.